إحنا المصريين أصحاب الحضارة والتاريخ العريق، حضارة وادي النيل اللي كان ليها دور حيوي في تاريخنا، لأن النيل مصدر الحياة. وعشان المصري القديم عارف إنه سر الحياة، أقسم إنه لن يلوث ماء نهر النيل. وحب النيل في قلوبنا اترجم لأشعار وقصائد وأغاني، قلنا عنه أشعار: النيل العذب هو الكوثر، والجنة شاطئه الأخضر، وغنينا له: يا حلو يسمر، يلي يدوق طعمك مرة بالمستحيل أبدا ينساك. وده لأن ارتباطنا بالنيل زي ارتباط الدم بالشريان. النيل هو رمز من رموز الحياة، هنحافظ عليه عشان نحقق التنمية المستدامة. يا نعمة من الخلاق يا نيل.